السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لا فيديو الثالثة واللي هي سويت ديال لا فيديو اللي فات اللي خدمنا فيها ليكستري ثاني ديال لي زيكزامبل تاع لا بيوفيزيك. الوغ وقفنا في لا كيسيون نيميرو 5، يعني وقفنا السؤال رقم 5. السؤال رقم 5 اش كيقول لنا؟ كيقول لنا لو بوتونسييل دو دونان اي 2 اي 1 موان اي 2 ايكال 17,9 ملي فولت. الوغ سنتحققوا عاوتاني هاد النتيجة هادي. الوغ شنو هي الحاجة الموكلة هنايا؟ يعني الكلمة المفتاحية اللي عندنا في السؤال هذا اللي هو لو بوتونسييل دو دونان، ها هي بحال ذاتها السؤال هو الكلمة المفتاحية. متفقين؟ بوتونسييل دو دونان. مزيان، هذا البوتونسييل دو دونان إلا جينا ندويو على لوا دو دونان حنا غنكونو كندويو على واحد اللوا اللي كيحسب لنا ليليكترونيغاتيفيتي دون شاك كومبارتيمون. متفقين؟ يعني أي كومبارتيمون هاد اللوا تاع دونان كيمكن أننا نعرفو ليليكترونيغاتيفيتي ديال أي كومبارتيمون. ولكن حنا كنعرفوا بانه اللوا ديال دونان كيدير لنا على هذا الشكل هذا. نرجعوا للكاميرا. يعني اللوا دو دونان يعني شنو هو؟ كيعطينا اللوا دو دونان كيعطينا حاجه من هادو. نغيروا الكاميرا. مزيان، خصني نبدا من هنا. الوغ اللوا دو دونان اش كيعطينا؟ كيعطينا لا سوم دي شارج، لا سوم ديال دي شارج بوزيتيف. متفقين؟ كيساوي لينا لا سوم ديال دي شارج نيجاتيف. متفقين؟ هذه بالطريقه الاولى. او بالطريقه الثانيه شنو هو اللوا دو دونان؟ كيعطينا البرودوي. متفقين؟ يعني هذه الطريقه باش كتكتب اللوا دو دونان بجوج ديال الطرق. البرودوي ديال لي كونسونطراسيون، برودوي ديال لي كونسونطراسيون اللي كاينين فواحد لو كومبارتيمون 1 ولا دي كومبارتيمون 1. متفقين؟ كيساوي لنا لي برودوي تاع لي كونسونطراسيون اللي كاينين عندنا داك الكومبارتيمون 2. متفقين؟ مزيان. الوغ لا كاميرا مكتبينش مزيان. اذا المشكل ديال الكاميرا غادي يكون غالبا تصلح دابا. اذا كما قلنا لوا دو دونان فكيكتب على هذا الشكل هذا، اولا ليكيليبر دو دونان بلوتو كيكتب على هذا الشكل هذا. الوغ حنا عاطيني كيفاش غادي نكالكيليو داك ليليكترونيغاتيفيتي. الوغ باش نكالكيليو ليليكترونيغاتيفيتي جوج تاع لي كومبارتيمون ياك مسيبارين باغ ان مونبران. فاش كندوي على هذا الشيء هذا باش كندوي حنا على جوج ديال الكومبارتيمون مسيبارين باغ ان مونبران يا بيرميابل يا عفوا يا امبيرميابل يا سيمي بيرميابل. متفقين؟ هادشي كامل غادي نشوفوه في الريزي ان شاء الله. هادشي كامل غادي نشرحوه بلي ديتاي. ولكن فينا باش كنبغيو نحسبو كنلتجئوا لواحد اللوا اخر اللي كنستعملوه هنايا اللي هو لوا دو نيرنست. متفقين؟ متفقين ياك؟ عفوا نيرنست لوا دو نيرنست. مزيان. الوغ بهاد لوا دو نيرنست كيفاش غادي نكالكيليو دابا هاد الالكترونيغاتيفيتي؟ مزيان، كنعرفو كاملين. نمشيو عفوا شي حاجه كتبلونجيني هنايا، شي حاجه تحت هاد الورقه هادي. مزيان. الوغ فهاد لوا دو نيرنست كيفاش كنحسبوها؟ الوغ لوا دو نيرنست جينيرالمون هو كيتكتب لنا على هاد الشكل هذا، يعني نستعملو الوان. اذا كما قلنا في لوا دو نيرنست كيكتب لنا على هاد الشكل هذا، كتب لنا على هاد الشكل، كتب لنا دلتا جي كتساوي لنا ار تي على زد اف، يعني الشكل هذا كيتكتب فوا الالين ديال solution B ou la particule B est là, la particule A ou la solution A ou là l'élément A ou là ion plutôt quand tu es là les ions. مزيان، متفقين ياك؟ دابا هادشي هذا كامل كنعرفوه. عندنا دلتا جي ولكن ندوي على جوج الحالات هنا. متفقين؟ جوج الحالات، ولا ندوي على الحاله جينيرال حاليا وبعد ندوي على جوج الحالات لوريجين ان شاء الله. هادشي هذا اش كيساوي لينا؟ كيساوي لينا يو ا موان يو بي. يعني الا قلبنا هاد الجوج هادو الالين غادي تقلب لنا تولي ا على بي. متفقين؟ مزيان. دابا ندوزو نشرحو كل حاجه على حده. نديرو السؤال قبل بلا ما نكتبو دابا حتى الريزين ان شاء الله. عندنا هاد ار غادي اش كتعني لنا؟ هاد ار غادي، هاد ار هي ديك لا كونستونت. متفقين؟
لا كونستونت ديال لي غاز بارفيت كتساوي لينا 8.31 جول موان 1 كلفين موان 1. متفقين؟ مزيان. عندنا تي هي لا تمبيراتور بالكلفين بطبيعة الحال، زد هو لو نومبر دو شارج. متفقين؟ لو نومبر دو شارج مثلا عندنا سي ال مثلا، نعطيو شي مثال كما بغا يكون، مثلا عندنا سي ال موان، هنا لو نومبر دو شارج هي الموان يعني زد تساوي موان 1. وعندنا اف هي الفاراداي اللي هي تمبيراتور دو الفاراداي. الفاراداي هو كيساوي لنا 96,500. متفقين؟ مزيان. يعني كما قلت عفوا درت واحد الخطأ مطبعي، كولومب. متفقين؟ كولومب ماشي سيليسيوس عافاكم، لأن الله يعطيكم زعما خطأ فقط زال اللسان. كولومب هو المول موان يعني هذا هو الفرض. مزيان. دابا المطلوب منا حنا في ليكزارسيس ديالنا أننا نشوف واش هاد لو بوتونسييل دو دونا كيساوي لينا 17.9 ملي فولت. مزيان. دابا حنا غادي نبداو الكالكول ديالنا باش نشوفوا واش كتساوي لنا بصح او لا. يعني قلنا هادشي كيساوي يو ا موان يو بي، حنا في ليكزارسيس شنو عطينا يو ان موان يو دو. متفقين؟ حنا دابا كيفاش غادي نستعملوا هاد المعطيات هادو باش اننا نجاوبوا على هاد ليكزارسيس هذا. مزيان. يعني في هاد ليكزارسيس كيما قلت لكم هنا كندويو على لي زيون، ياك كندويو على لي زيون. الوغ يعني في هاد التمرين هذا خصنا نستغلوا دوك لي زيون باش اننا نجاوبوا عليه. يا غادي نستغلوا ليون نديرو بطريقه واحد صافي، ها هي الطريقه واحد، الطريقه جوج ابليكيوها نتوما راه نفس الشيء. هنا كنخدموا حنا بان ا بلس وانتم خدموا بسي ال موان، نفس الحاجه، حاجه وحده تختلف غادي نقولها لكم ان شاء الله. مزيان. يعني هما طالبين منا ديال يو ان موان يو دو، حنا غادي نستغلوا دابا هنايا ليون ان ا بلس، يعني غراس ا ليون ان ا بلس، غراس ا ليون ان ا بلس غادي نكالكيليو هاد الالكترونيغاتيفيتي ديالنا. مزيان. يعني لو بوتونسييل دورنال او الالكترونيغاتيفيتي غادي نكالكيليوها انطلاقا من هاد ليون هاد، يعني هاد ليون ديال ان ا بلس هو اللي غادي نستغلو في هاد الغولاسيون هادي اللي عندنا هنا الفوق. مزيان. دابا غادي نشوفو دابا كيفاش غادي نكالكيليو هاد الشيء هذا. مزيان. اول حاجه غادي نديروها يعني غادي نكتبوا الفورمول ديالنا اللي طالبين منا يو ان موان يو دو. مزيان. يعني الكونسونطراسيون ديال داك ليون في لو كومبارتيمون 1 و الكونسونطراسيون ديال داك ليون في الكومبارتيمون 2، ان ا بلس في الكومبارتيمون 1 و ان ا بلس في الكومبارتيمون 2. مزيان. يعني نكتبوا الشكل ديال الغولاسيون ديالنا بعدا، يعني كما قلنا اف تي على زد اف، متفقين؟ فوا ال ان ديال شنو؟ دابا ندوي على ال ديال الكونسونطراسيون ديال ان ا بلس ا ليكيليبر في الكومبارتيمون. شنو الكومبارتيمون نديرو هنايا؟ كومبارتيمون نيميرو 2. مزيان. حيت هنا كومبارتيمون بي هو اللي كاين في الناقص، كنعطيكم الصوره شويه، كومبارتيمون بي هو اللي كاين هنا في الناقص هو اللي دار الفوق. متفقين؟ يعني بحال هكا كومبارتيمون 2 وعلى الكونسونطراسيون ديال ان ا بلس ا ليكيليبر في الكومبارتيمون 1. متفقين؟ مزيان. الحاجه اللي غادي نبدلو دابا مازال هنايا ولا غادي نعطيوها كمعطيات، عندنا ان ا بلس هي ان ا بلس يعني زد ديالها شحال كتساوي لنا واحد لا شارج اللي عندها يعني كتساوي واحد. متفقين؟ عندها زائد واحد، يعني هاد الزياده هادي غادي نعوضوها بواحد. وفي الحاله ديال ان ا بلس عفوا في الحاله ديال سي ال موان اللي هي الطريقه اللي غتخدموا نتوما، فقط هاد الزيد هادي غتعوضوها بناقص واحد. متفقين؟ سي ال موان تعوض بناقص واحد، عوض ما تضربوا في واحد غادي تضربوا في ناقص واحد، تضربوا في ناقص واحد. مزيان. يعني دابا نستعملوا كالكولاتور تنديروا 8.31 فوا لا طومبيراتور ديالنا اللي عندنا اللي هي ها هي فوق غنلقاوها كتساوي 300. غادي نحيدو الكاميرا، نلقاوها كتساوي 300. هنا عندنا 200. أين هي لا طومبيراتور؟ ها هي عندنا 27 زائد 265
يعني زائد 273 عفوا يعني 300 كلفن. مزيان، يعني نرجعو للسؤال ديالنا باش نجاوبو عليه. إذا عندنا دابا هنا نديرو 8.31 فوا 300 على 1 فوا 96500 كولومب أومر موان 1. هادشي هذا نديرو الإلين ديالو على شنو؟ غنديرو لي كونسونطراسيون اللي عندنا، يعني نكتبو دابا هادشي هذا كامل اللي قلنا على بركة الله. يعني 8.31 فوا 300 على 96500. غتقولوا لي فين مشات الزيد؟ ها هي الزيد فوا 1. في هاد الحالة ديال ان ا بلس، في الحالة ديال سي ال موان غنديرو هنا ناقص 1، ولكن دابا نخليه فوا 1. مزيان، هادشي كامل غنديرو فوا الالين ديال الكونسونطراسيون راه ديجا لقيناهم الفوق، يعني 100 على 50. مزيان، هادشي راه كاين في المعطيات ديال الفيديو السابق، يعني الفيديو اللي مكتوبه فيه بارتي 2. مزيان، دابا باش درنا لي حساب في الكالكولاتريس غادي يعطينا القيمه التاليه. غادي يعطينا U1 موان U2 تيساوي لينا واحد القيمه اللي هي 0.017 فولت. متفقين؟ هادشي هذا بالوحدات غادي يخرج لنا بالفولت. ومنه هاد المعلومه ديال هنايا، يعني واش صحيحه ولا لا؟ انا نعطيكم واحد الثانيه شوفوها واش صحيحه المعلومه ولا لا. السؤال 5 قال لنا تساوي 17 ميلي فولت. شنو خصنا حنا؟ خصنا نحولوا لميلي فولت، يعني لازم نضربو في 10 أس 3. الوغ هادي غادي تساوي لينا حاليا ضربنا في 10 أس 3 غادي نحولوا 3 1 2 3. متفقين؟ يعني هاد 17.9 يعني كتساوي لنا 17.9 ميلي فولت، ومن النتيجة صحيحة. متفقين؟ مزيان، ندوزو دابا لا كيسيون اللي تابعة. لا كيسيون اللي تابعة كتقول لنا لو بوتونسييل دو دونا اي دو U2 موان U1 كتساوي لنا 23.5 ميلي فولت. الوغ غادي نقول لكم خطأ، يعني حسبوها بنفس الطريقة ديال الكيسيون 6 وغادي تلقاوها بأنها عندنا خطأ. مزيان، دابا ندوزو لا كيسيون نيميرو 7. دابا عندنا هنايا لا بريسيون اوزموتيك. متفقين؟ هاد لا بريسيون اوزموتيك هادي اش من لوا غادي نستعملو؟ اين فوا كنقولو لا بريسيون اوزموتيك ديريكتومون كنمشيو للوا دو فان توف، بلا كاع ما نشوف السؤال لوا دو فان توف فين غادي نمشي، بلا ما نفكر غنمشي لوا دو فان توف. هادشي هذا غادي نشرح لكم ان شاء الله في الريزومي، وغادي نعطيكم اي لوا انت غادي تستعمل، حيت اغلبيه ما كيعرفش كيفاش يستعمل لي لوا. يعني غادي تشوف واحد لو مو كلي غادي تلقاها في داك ليكزارسيس ولا في داك كيسيون ديال غادي تعرف اش من لوا غادي تستعملو. يعني تسناو الريزومي ان شاء الله، راه مهم جدا باش انكم تخدموا به في الامتحان. والله يسر الجميع ان شاء الله. دابا ليكزارسيس نيميرو 7 كيفاش غادي نخدموه؟ غنخدموه حتى هو بطريقه سهله جدا كما خدمنا التمرين السابق. عفوا مشعل في الكاميرا. اذا انت واجي نخدموه بطريقه سهله ان شاء الله. الوغ هاد ليكزارسيس هذا اشنو طالبين منا هما؟ يعني قال لنا لا بريسيون اوزموتيك اللي هي دلتا بي تساوي دلتا بي 2 موان دلتا 1 et approximativement d'une atmosphère. دابا بعدا خصنا نفهموا السؤال شنو قالوا لينا. متفقين؟ قال لنا سيدي بانه الا درنا هاد الدلتا هادي ياك، الا درنا باش نشعل الكاميرا عفوا، الا درنا ديك دلتا بي اللي هي تتساوي لينا بي 2 موان بي 1، اشنو غادي نلقاوها؟ نلقاوها تتساوي لينا قال لك ابروكسيماتيفمون واحد اتموسفير، يعني نلقاوها كتساوي تقريبا. متفقين؟ نلقاوها كتساوي تقريبا واحد اتموسفير. مزيان، دابا حنا بعدا فهمنا لا كيسيون. اشنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا نحسبوا هي الغولاسيون. مزيان، الغولاسيون ديالنا كما كنعرفوا لوا دو فان توف كيتكتب على هذا الشكل هذا. يعني هادشي كامل ان شاء الله نديرو واحد الريزومي زوين يكون ناضي ان شاء الله. عفوا هزيت السيلو خاوي. يعني كنكتبوا على هذا الشكل هذا لوا دو فان توف. متفقين؟ يعني كنكتبوا على هذا الشكل هذا بي كتساوي لنا اخ تي فوا واحد بيتا. متفقين؟ فوا سي ام. يعني هكا كيتكتب لنا هاد لوا دو 20. متفقين؟ ولكن في الحالة ديال ليكزارسيس ديالنا حنا السؤال اللي عطانا حنايا
فما غاديش نستعملو هاد البيطه هادي، يعني هاد البيطه هادي غنحسبوها تساوي 1. مزيان. علاش؟ حيتنا ليكيليبر. متفقين؟ يعني دابا اللوا ديالنا نخدمو به غير على هاد الشكل هذا، يعني اف تي فوا سي. مزيان. دابا غادي نشوفو كيفاش غادي نطبقوه. يعني قلنا هادي كتساوي على العجبه. مزيان. الوغ كل وحده في هادو كل بي كتساوي هاد الشيء هذا ياك. يعني كيفاش غادي نوليو نكتبو دابا هاد العلاقه هادي؟ حيت عندنا بي 2 موان بي 1 اخ تي عامل مشترك ياك. واخا نعاودو نكتبوها حنا كاع من الاول ماشي مشكل. ها هي ديال بي قلنا تساوي لينا، غنكتبو ديال بي 2 بوحدها. ها هي بي 2 عفوا درت خطا، كتبت بي 2 ار فوا تي. متفقين؟ يعني نديرو ار فوا تي فوا لا كونسونطراسيون. متفقين؟ فوا لا كونسونطراسيون اوزمولار ديال الكومبارتيمون 2. قلنا كومبارتيمون 2 ياك. هادي اش نديرو ليها؟ حيت قلنا ناقص، يعني غنديرو عندنا ناقص اف تي. متفقين؟ فوا لا كونسونطراسيون اوزمولار نتاع الكومبارتيمون نيميرو 1. مزيان. عفوا كونسونطراسيون مولير، تدير كونسونطراسيون مولير. التمرين ديالنا نعتبروه كونسونطراسيون اوسمولير حيت هي الكونسونطراسيون اللي متوفره عندنا. متفقين؟ ولكن في هنايا في العلاقه الى زدت اوسمولير فقط غلط. كونسونطراسيون مولير. متفقين؟ الوغ كنخدموا باي كونسونطراسيون متواجده عندنا. المهم خصنا يكون عندنا متوفر عندنا واحد لا كونسونطراسيون حنا نقدروا نخدموا بها. مزيان. يعني كيكونوا كنخدموا في التمرين هذا بجوج ديال الحالات في اي بلاصه. يعني يا اما تكون عندنا لا كونسونطراسيون مولير اولا تكون عندنا لا كونسونطراسيون اوسمولير. الا كانوا عندنا هاد الجوج هادو فنقدروا نخدموا باي وحده فيهم. مزيان. دابا حنا شفنا هاد التمرين هذا وقلنا بان اخ تي عامل مشترك. الو غادي نولي نكتبوها بحال هكا، غادي نعملوا يعني اخ تي عامل لي كونسونطراسيون اوسمولير ديال كومبارتيمون 2 موان لا كونسونطراسيون اوسمولير ديال كومبارتيمون 1. ماشي. متفقين؟ دابا نديرو الحسابات. قلنا ار هي لا كونستونط دي غاز بارفي، عرفنا شحال كتساوي 8.31. تي قلنا لا طومبيراتور اون كيلفين. متفقين؟ يعني اللي هي كتساوي 300. وهاد لي كونسونطراسيون غادي نجمعو التوتال ديال كل كومبارتيمون. كل كومبارتيمون عندنا التوتال ديالو وغادي نحسبوه. يعني الكومبارتيمون الاول قلنا في الاول ان ا بلس، الا باقي عاقلين ليكزارسيس الاول حيت مابقاوش عندي الوراق ديالو تاجير. قلنا بانه لقينا ان ا بلس، قلنا عندنا واحد الكونسونطراسيون اوزمولير اللي هي كتساوي 100 داك الكومبارتيمون وعندنا فيه غير ان ا بلس سي ال موان. الوغ سو سون ايغو ا ليكيفالون. الوغ 50 50 يعني الكومبارتيمون الاول فيه 100 ميلي فيه 100 اوسمول. متفقين؟ مزيان. كونسونطراسيون اوسمولير ديالو هي 100 ميلي اوسمول، عفوا 100 ميلي اوسمول. وكونسونطراسيون اوسمولير ديال الكومبارتيمون 2 هي 140 ميلي اوسمول. اللي بغى يفهم القيم اللي قلت دابا يشوف لا فيديو اللي قبل باش انه يفهم. مزيان. يعني دابا غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك اللي هي 8.31 فوا لا طومبيراتور اللي هي 300. متفقين؟ هادشي هذا عامل لي لا كونسونطراسيون ديال كومبارتيمون 2 اللي هي 140 ميلي اوسمول. حنا كنخدموا بالاوسمول ماشي بالميلي اوسمول. الوغ غادي نديرو فوا 10 ناقص 3. هادشي هذا ناقص 100 ميلي اوسمول ونضربوه في 10 ناقص 3 باش نوصلوا على الاوسمول، يعني كونسونطراسيون اوسمولار. متفقين؟ مزيان. هادشي هذا كامل غادي نضربوه في 10 أس 3 باش نردو الوحدات ديالنا المتر كيوب. متفقين؟ مزيان. لانه غادي نحولو من لتر لمتر كيوب. متفقين؟ مزيان. اذا دابا نديرو لابليكاسيون نيميريك وغادي نلقاو بانه هاد دلتا بي هادي كتساوي لينا شحال. يعني غادي نلقاوها كتساوي 99720 باسكال. لان الوحده عندنا تخرجنا بالباسكال كتشوفونا المتر كيوب باش اننا نحسبوه بالباسكال. مزيان. وكنعرفوا انه الباسكال الا بينا نحولو من الباسكال لاتموسفير اللي هو حنا ما عرفناش في التمرين، حنا قالوا لنا بانه هاد العجب هذا اللي حسبناه كيساوي لنا تقريبا واحد اتموسفير. حنا دابا خرج لنا لا بريسيون اوتوماتيك خرجنا بالباسكال. حنا خصنا نردوها حنا خصنا نردوها لاتموسفير. يعني غنضربو فيها شنو؟ غادي نضربو في 10 أس ناقص 5. يعني هاد العجب هذا كامل نضربوه في 10 أس ناقص 5 وغادي يعطينا القيمه. يعني نتوما شوفوها
واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، يعني 0.99 غادي تعطينا، يعني ديال بي تتساوي لنا 0.9927 اللي هي كتساوي تقريبا 1 أتموسفير. متفقين؟ مزيان. الوغ احنا قدرنا نجاوبو على هاد لا كيسيون الثانية حتى هي، وقدرنا نجاوبو عليها بسهولة. والحاجة اللي بغيت نقول لكم أنه بالنسبة لهاد ليكزارسيس الآخر، يعني دابا جاوبنا على هاد السؤال هذا، حنا جاوبنا عليه بكل سهولة، جاوبنا عليه هاد السؤال هذا 7 دابا. الوغ السؤال 8 حتى هو نفس الطريقة، يعني حاولوا أنكم تخدموا شوية ديال، حاولوا تخدموا دماغكم شي شويه وتجاوبوا عليه، فراه نفس المبدا، باش خدامين غير هنا غادي تقلب بي 2 بي 1 لا اقل ولا اكثر، وفي الاخر هادي راه غادي تلقاوها فولس، يعني جواب خطا. هاد الاقتراح هذا خطا. متفقين؟ حاولوا تخدموها وشوفوا واش خرج لكم خطا. ما خرج لكم خطا عاودوا ليكزارسيس، او اللي ما فهمش غادي نشرح ليه في لي كومونتير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وما تنساوش انه كاين الريزومي ان شاء الله، لا فيديو ديال الريزومي غنحط ان شاء الله نهار الاحد، ولا ما تيسرش غتلقاوها نهار الاثنين ان شاء الله على قناتنا. وما تنساوش انكم تدعمونا بالتعاليق ولي لايك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.